تعالوا نشوف ايه الأسئلة دي مع بعض. Diagnosis of ectopic pregnancy can be ruled out in almost all clinically significant cases if. يعني امتى نقدر نرول out ectopic pregnancy؟ باختصار يعني من الآخر لو لقينا transvaginal sonography showed no abnormalities in the adnexal region، والله في false results بتطلع في القراءة، وممكن ما يعني في احتمالية ان هو القراءة كانت فوت حاجة فات حاجة كده، فمش يقينية يعني. sorry patient is using the IUCD. وبعتذر مرة أخرى الحاجات دي مش مني أنا، لأن كان في ايرور في يعني أول الأسئلة اللي جاية لي كانت مكتوبة كلها كابيتال واتغيرت سمول، فبعض الأشياء بتفضل معذرة. ال IUCD patient is using the IUCD for contraception. طبعا دي you can't rule out ectopic pregnancy. ده بالعكس ال IUCD intrauterine contraceptive devices دي بتزود معدلات الاكتوبيك بريجننسي مش بتقللها. فده بيقول لك هنا امتى I can exclude الاكتوبيك بريجننسي. سيرم بيتا ايون كوريونيك جرادوتروفينز was negative. دي يقينا I can exclude، لان هي دي اللي بتشخص اصلا في بريجننسي عشان تبقى اكتوبيك. فيعني من البدايه يوم ما الاقي السيرم بيتا هيومن كوريونيك جرادوتروفينز نيجاتيف يبقى ما فيش بريجننسي من اساسه، يبقى هتيجي اكتوبيك منين؟ فهي لو انا بيسالني ايه الحاجه diagnosis of ectopic pregnancy can be ruled out، ممكن اشيله من الحسبان in almost all clinically significant cases if. يعني واحده عندها abdominal pain وكلينيكالي significant وفي قلق، بس عملنا هيومن كوريونيك جونادوتروفين تيست طلع نيجاتيف، يعني ما فيش حمل اساسا، يبقى دي مش ectopic pregnancy من الاول، ونخلص نفكر في حاجه ثانيه. كون بقى نوب بيلفيك فلويد باي ترانسفاجينال يوتراين الترا ساوند دي مش يقينيه برضو. I can't exclude ectopic pregnancy بحاجه كده. والبيشنت didn't miss her period برضو ما اقدرش اعتمد عليها يقينا. ساعات بعض السبوتنج يتم، ساعات حساباتها تبقى غلط. I can't rule out، ولكن I can rule out لو ما فيش pregnancy من اساسه بان normal human chorionic gonadotropins. فدي يوم ما الاقيها ectopic pregnancy can be excluded لو السيرم بيتا human chorionic gonadotropins كان negative. You can exclude it safely. الكوزاتيف اورجانيزم في البرونكيولايتس وده لازم يعرف باي هارت. يعني ده يعني حاجه كده اللي بيعمل برونكيولايتس؟ هل ريسبيراتوري سينسيتيال فيروس ولا ايكولاي ولا ادينو فيروس ولا السارس ولا البارا انفلونزا؟ الفيروس الرئيسي او الفيروس الرئيسي المسؤول عن البرونكيولايتس الا وهو ريسبيراتوري سينسيتيال فيروس. ده شكله وتركيبه وبيعمل برونكيولايتس، اللي هي دي الكاركترستيك فيتشرز بتاعتها باينه هنا في الاطفال، والمسؤول عنها اساسا هو اني فيروس في دول الريسبيراتوري سينسيتيال فيروس هو المسؤول عن موضوع البرونكيولايتس. ودي معلومه لازم تبقى معروفه يعني بقوه. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.